Alors bonjour tout le monde. Dans la vidéo précédente, je n'ai la représentation graphique بالنسبة le caractère qualitatif ou le quantitatif discret. Le نشوفو le quantitatif continu. Alors, هاد ال PDF غادي نخليه في البلوغ، اوكي؟ وغادي نخدم بلي mêmes exemples. Alors, ملي نشوف caractère continu, عندي deux façons pour le représenter. عندي l'histogramme ou le polygone des fréquences وعندي le courbe cumulative ou la fonction de répartition. غادي نبداو بالهيستوغرام باش نعطيكم فكره. الهيستوغرام بحال لو دياغرام اون ريكتانغل اللي كنا شفنا في لا فيديو بريسيدونت، غير هما هاد لي ريكتانغل ما كاينش اسباس بيناتهم. اوكي، الهيستوغرام هكا لي ريكتانغل ملاصقين. الوغ غادي نبداو بالهيستوغرام. الوغ كيف ما كتعرفوا لي موداليتي سون بريزونتي سو فورم دو كلاس puisque c'est le continu. L'histogramme d'un caractère continu consiste à représenter chaque classe par un rectangle, ok? Un rectangle dont la base est égale à l'amplitude LI. Alors, LI qui va se retrouver, il y a AI plus 1 moins AI. Il y a AI plus 1 moins AI. Et la hauteur HI, هي l'effectif ou la fréquence. كل واحد وباش كيحسب. الوغ هنايا ملي تحط لي تمرين فيه لو كاركتير كونتينيو نرد البال لحاجه وحده هي هاد لامبليتود. نشوف اسكو toutes les classes ont une même amplitude L ou là les classes n'ont pas toutes la même amplitude. اوكي، هنايا عندي دو كا غادي ناخذ deux exemples. Le même exemple, la taille des étudiants de l'ENSA. Toutes les classes ont une même amplitude L. Alors عندي هنايا les tailles ديال les étudiants من 151 سنتيمتر ل 155 من 155 ل 156 اكسيتيرا. هنايا لي زيفيكتيف. رجعوا للتمرين، راه هزيتو حطيتو عاوتاني. اوكي فوالا. ها ليستوغرام كيفاش غادي نحسب، كيفاش كيترسم. غادي نجي اول حاجه قلت لكم هي لامبليتود. غنمشي نحسب، ندير واحد يا نزيد واحد لاكاز هنايا ما بين هادي وهادي ديال لامبليتود، اولا غيبقى لا نكتب هنايا 155 ناقص 151 عندي 4 نكتبها هنا. 159 ناقص 155 4. 163 ناقص 159 4. 167 ناقص 163 4. 171 ناقص 167 4. اوكي، انا شنو كنلاحظ؟ ils ont la même amplitude. انا كنتهنى كنرسم ليستوغرام ديالي عادي، كنحط هنايا لي طاي وهنايا يا لي فيكتيف يا لي فريكونس، كل واحد باش يحسب كيف ما قلت لكم راه بحال فحال. شنو اللي غيتبدل هذا المعلم؟ الوغ من 151 ل 155 عندي 10. اوكي، من 155 ل 156 عندي 12، عندي 11 7 10. هذا هو ليستوغرام. شنو هو البوليغون؟ البوليغون دي فريكونس كنشد المسافه هنا وكنحط واحد لو بوين، كنحط واحد لو بوين هنا، لو بوين هنا في الوسط. اوكي، لو بوين لو بوين بوين وكنربط بيناتهم. هذا هو لو بوليغون دي فريكونس. يعني ملي كيقولوا لكم لو بوليغون دي فريكونس خصني نرسم ليستوغرام وعاد نزيد هذا. اوكي، الوغ الا ما كاش عندنا لا ميم امبليتود، هنايا هزيت لو ميم اكزامبل. اوكي، شنو درت باش يخرجوا لي لي زامبليتود ماشي فحال فحال؟ حاولت نجمع هاد لي دو كلاس. درت واحد لا كلاس فيها من 159 ل 167. اوكي، وجمعت هادو 18. داكوغ، جي جمعت جي فيزيوني دو كلاس. فوالا، هاهي لا طاي. عندي لامبليتود انايا درت واحد لاكاز 155 ناقص 151 4. 159 ناقص 155 4. 167 ناقص 159 8. اوكي، بويسكو جمعت دو كلاس 4 4 8. 161 ناقص 167 4. هاهي لي زيفيكتيف حطيتهم. الوغ ملي كيكونوش عندي لي ميم امبليتود هنايا ما كنبقاش نخدم بلي زيفيكتيف، كيخصني ليفيكتيف كوريجي. يعني هذاك ليفيكتيف مبقاش خدام، خاصني واحد ليفيكتيف كوريجي مصحح زعما. اوكي، الوغ لي رمزنا ليه ب HI. الوغ دون سو كا on utilise les densités d'effectifs notées DI. شنو هي هاد DI؟ هي NI اللي هي l'effectif على l'amplitude. Chaque classe est représentée par un rectangle بحال le cas l'autre dont la base est égale à l'amplitude LI et dont la hauteur est proportionnelle à DI. يعني هاد HI اش كتساوي؟ هي grand C هي la constante de proportionnalité fois DI.
دي اي هي ان اي سور ال اي. كي غنحسب هاد سي il faut choisir c égale au plus grand diviseur commun des amplitudes l i. اكبر عدد يقدر يقسم لي هاد لي زامبليتود. شنو هاد لي زامبليتود يقدروا يتقسموا على واحد على جوج وعلى 4. 4 هو اكبر عدد. اوكي الوغ هنايا الوغ c le plus grand diviseur commun ديال لي زامبليتود هو 4 كيبقى فيكس. اوكي الوغ غادي نحسب h1 هادي h1 h2 h3 h4. h1 شناهي الوغ فو نوتي عندي c هي 4. اوكي ان اي هي 10 و ال اي هي 4 غتمشي 4 مع هاد 4 غتبقى ليا 10. نشوفو h2 هي 4 سور هنايا عندي 12 سور 4 غتمشي عاوتاني 4 مع 4 غتبقى ليا 12. h3 عندي 18 وعندي هنا 4 وعندي هنا 8 غتمشي هاد 4 مع هاد 8 غتبقى ليا لتحت 2. 18 سور 2 سي 9. صافي ونحسب h 4 حتى هي ونجي فوالا ليفيكتيف. هذا غادي نرسم دابا بليفيكتيف كوريجي. صافي نسى عليا داك ليفيكتيف القديم. غادي نحط عاوتاني حاجه وحده. راه مثلا الا درت هنا دو كارو خصك تحترم راه قالك لا باز ال اي عندهم يعني لا ميم امبليتود. هنايا مثلا الا درت هنا دو كارو ندير هنا دو كارو دو كارو دو كارو دو كارو. اوكي نحترم خصهم يكونوا مقادين. هنايا ملي درت ليفيكتيف كوريجي صافي حتى هنا خصني نحترم خصهم يكونوا مقادين. اوكي دو كارو دو كارو دو كارو دو كارو دو كارو داكوغ خصهم يكونوا مقادين. حيت صافي خدمت بليفيكتيف كوريجي يعني صححت كان عندي مشكل في لامبليتود وصححته. اوكي فوالا ونرسم هذا عاوتاني لو بوليغون راه بوليغون دو فريكونس لا ميم شوز. كندير المنتصف هنا بويسكو جي فيزيوني دو كلاس يعني النص ديال هادي والنص ديال هادي. فوالا وقديت ليستوغرام ديالي. دونك بالنسبه لا كورب كومولاتيف اولا كيف ما كنسميوها لا فونكسيون دو ريبارتيسيون. الوغ لا فونكسيون دو ريبارتيسيون كيف ما في الفيديو اللي قبل كنرمزو لا برونغ f de x défini de r vers 0,1 par هادي هي لا فونكسيون. وانا التمرين اللي غيجي من قبل غادي ندير لكم واحد ليكزامبل كيفاش تستعملوا هاد القاعده هادي في لي زيكزيرسيس. داكوغ الوغ انا غادي ناخذ هذا المثال وراه بحال لا فونكسيون دو ريبارتيسيون دي زيفيكتيف غران جي دو اكس. شنو الفرق؟ عندي هنايا كيف ما قلنا الفريكونس من 0 ل 1 الوغ يعني اعلى حاجه راه هي 1 puisque c'est une fréquence. وعندي هنايا من 0 حتى ل غران لا طاي. اوكي الوغ هنايا نردو البال مزيان لواحد الحاجه. الوغ حيت بزاف ديال لي زيتوديون كيتلفوا في هادي. الوغ x lorsque x inférieur ولا égal à 1 شنو هي a1 هي اول. الوغ ناخذ ليكزامبل باش تفهموا. الوغ lorsque x صغر اولا يساوي هاد 151 اف ديال لا فريكونس كتساوي 0. اوكي داكشي علاش ملي غنمشي نرسم هاهي 151 هاهي 0. اوكي اصغر من lorsque x est inférieur ou égal لهاد a1 اللي هي 151 0. اوكي lorsque x est supérieur ou égal يعني la dernière modalité يعني lorsque x est supérieur ou égal لهاد 171 الوغ غادي تبقى 1 لحقاش هي يعني اكبر يعني لا فريكونس. فوالا الوغ من 171 ها هي 1 لما فوق ديما كتبقى في 1 صافي. اوكي هنايا نفسها بالنسبه اللي بغى يحسب هذيك غران جي دو اكس ها هي كتبقى هنا 0 وهنايا ان غران ان بويسكو هنايا 50 اتيديون باش كنا خدمنا. اوكي الوغ فاش كيتلفوا هنايا اكس لوغسكو اكس محصور ما بين يعني اي و اي بلس 1. مثلا انا هزيت واحد الاكس هاد القاعده فاش كتنفعني غيجي البروف غيقول لك حسب ليا اف ديال مثلا ديال 152. اوكي 152 في كاينه جات ما بين هاد لا كلاس وهاد لا كلاس. اوكي الوغ كتجي نتايا كي كتحسبها بهاد القاعده هادي اف ديال 152
كتحط لا كلاس اف ديال 151 و اف ديال انا غادي ندير لكم هاد ليكزيرسيس غنديرو لكم في لا فيديو اللي غيجي من بعد. الوغ 152 جات ما بين هادي وهاد لا كلاس. اوكي الوغ كنحط هنا خاصكم تردوا البال. شنو هي اي بلس 1؟ هي 155. لا فريكونس ديالها راه هي اف اي. اوكي باش ما تلفوش هاد اي بلس 1 اي موان 1 اي، هاد اي لا فريكونس ديالها هي اف اي موان 1 و اي بلس 1 لا فريكونس ديالها هي اف اي. اوكي كنشد كنحط داكشي كيف ما هو. هاد اكس انا عطيتكم مثال، بغيت نحسب اف ديال 152 هاد القيمه جات الوسط، جات ما بين هادي اوكي جات الوسط. الوغ كنحط 152 هنا وكنحط 152 هنا. اي راه عندي هي 151 وهنا 151. هنا كنحط الفريكونس ديالها وهنا الفريكونس ديالها، كتبقى لي اي بلس 1 هي 155 او لا فريكونس ديالها وكنحسب. اوكي هاد القاعده هادشي فاش كتنفعنا. نفسها بالنسبه اللي بغى يحسب بغرانتين. اوكي سي ليفيكتيف كومولي، اللي بغى يحسب لا فريكونس كومولي يحسب، اللي بغى يحسب ليفيكتيف كومولي يحسب. الو هنايا حطيت لكم راه اف اي اوكي راه هي لا فريكونس ديال اي بلس 1 ماشي ديال اي، حتى كاين اللي يقول اي اف اي نو. اوكي هنا كاين واحد اوكي. الو انا غادي نكمل معكم هنايا مثلا هاد لي كلاس هادو نوريكم غير هاد ليكزامبل. الوغ عندي 151 ل 155 هاي 151 ل 155. اوكي قلنا اكس الا كان انفيريور او ايغال لهادي ا1 سي 0. فوالا نتفكوا بعدا من هادشي من هادوك لي بورن الكبار. من 171 للفوق الا كان اكس من 171 للفوق فوالا سي 1 كنحط هنا. فوالا نشوفوا ما بين وبين الا كان اكس محصور ما بين جوج ديال هادو. اوكي شنو هي لا فريكونس؟ لا فريكونس هادي هاد لا فريكونس 0.2 راه ديال 155. اوكي هاد اف اي. الوغ اف 1 هادي اف 1 فوالا اف 1 هي هادي اف 1 راه هي اف ديال ا2. هنايا 1 بلس 1 سي 2 هي ا2 حتى انا عندي ا1 ا2. اوكي يعني هاد لا فريكونس هادي هاد 0.2 راه ديال 155. هاد لا فريكونس ديال 0.44 راه ديال 159 ديال لابورن الاخر. هاد 0.66 راه ديال 163. اوكي غنمشيو تشوفوا هنايا 155 فوالا 155 فين 0.2 فوالا 0.2. هاد 0.44 ديال 159 فوالا 159 0.44 0.66 فوالا ديال 163 فوالا وكنكمل. اوكي عندي هكا بويسكو سي كونتينيو عندي كاركتير كونتينيو. هادشي اللي بغيت تردوا لي البال ماشي هاد 0.2 راه ديال 151 نو هادي راه ديالها راه 0. فوالا حيت قالك من x inférieur ou égal à 1 و تساوي اوكي تساوي هي 0. الور لا فريكونس ديال هادي هي 0 داكوغ. وهاد هادي راه ديال هادي ديال ا الثانيه ديال ا2. اوكي الوغ هاد القاعده هادي كتجي لي زيتيديون صعيبه. اوكي وهي راه بسيطه بزاف. هاد الرسم هذا نو فوز انكيتي با ما يعطيش لكم البروف ترسموا على ما اظن لحقاش كيدير الوقت بزاف. اوكي ولكن كيعطيكم تمرين بحال هادي كيقول لك حسب ليا اف ديال 152. اف ديال 52 كتمشي تقلب في الطابلو ما كتلقاش هذيك كتلقاها محصوره هنا. اوكي اولا اف ديال 160 فين هي غتلقاها هنا. اوكي الوسط سو خصك تجبدها باش غتجبدها بهاد القاعده بهادي. ما كيقولوش لك هادي بزاف مي هادي مهمه. اوكي التمرين الماجي غندير لكم التطبيق ديال هاد القاعده. الوغ على بروشين.